السلام عليكم الخوت. هاد الفيديو بغى يدير boom في المغرب، بالخصوص في المغرب. راه كيدور هاد الزبل هذا في المغرب، كيصيفطوا لكم اللعاب القشاوش ديال عاشوراء، كتلقى 145 درهم 200، المهم 150 درهم باش خلصتهم وهانيه، ما بقاش فيا الحال. انا غير هما بحال هاد المنتج عندكم تشريوه في الاشهار، كيبينوا لكم السنان الحقيقيين دوك اللي كيتباعوا نيت d'origine، راه غاليين هادوك، ما ساويينش هادوك، راه قليله عندهم واحد 500 درهم. هما كيشريو هادوك d'origine، كيوريوهم لكم في الفيديو وكيصيفطوا لكم اللعاب ديال الدراري الصغار وتشبعوا ضحك. من بغيت نلصقهم فمي والله ما يركبوا لك فمك. المهم انا تقولبت، ما بغيتكمش تقولبوا الخوت. اي واحد بغى يشري هاد الزبل ديال سناب اون سمايل في نهارك تحيد الصفوريه وتحيد السوسه، راه ولاد نقول لكم حشومه. المهم بارطاجيو الخوت هاد المنتوج هذا، zéro zéro zéro.